يا الله اخواني، مولد الامام المهدي عجل الله فرجه وسهل الله مخرجه مو دق ورقص عمي، اتقوا الله، ماكو هيج وضعية. وهاي المقاطع اللي جاي يشغلوها بالمواكب وبالطريق، ترى هاي مو مواليد، هاي اغاني، اكثرها اغاني كفيلكم الله. عمي بهاي التصرفات احنا جاي نأذي الامام. كون بمولد الامام نقرأ قرآن، نقرأ زيارات، ادعية، نستغفر الله، ندعو من الله ان يعجل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، مو ندق ونرقص. انتن خواتي النساء يعني شو ماخذات القضية شلون المهرجان، شلون الحفلة، شلون استعراض، كأنما عرض ازياء. عمي ما يصير هذا الوضع. يعني الفرحة بمولد الامام مو ضربين مكياج وطلعين. يا ناس ترى هاي التصرفات مو صحيحة قسما بالله. انتم الرجال هم شوي انتبهوا، هذا مولد الامام مو مال مواعيد يعني سواء عدم، يعني مو كل الحكي نحكي، ترى الوضعية مو زينة. مع احتراماتي للناس الطيبة، هواي اكو خيرين، لكن اللي جاي نشوفه ينشر واكثر تفاعل يا هي هاي، واسف عن هاي الكلمة، هاي التفاهات. ما يصير شباب تشتغلون عود يابا مولد وترقصون بالشارع، ما يصير يا عمي. الله يحفظكم، نسأل الله أن يحفظ الجميع وأن يوفقنا لمرضاته. فيا أخوان أكرر، مولد الإمام المهدي نقرأ قرآن، زيارة، دعاء، ندعي من الله يعجل فرج مولانا صاحب العصر والزمان، ندعي الله يغفر ذنوبنا. عم احنا كلنا ذنوب ومعاصي. الله يحفظكم، نسأل الله القبول، في أمان الله.